صبرانة. تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. جيتو كيف كيف؟ Non. Heureusement. C'est quoi le problème؟ عطيني نشوف. سعيد علي نسيمة. Oui, c'est moi. في l'extrait de naissance هاي مكتوبة هذه مرتك خويا. مع من؟ مع هذا؟ Ça va. واش راكي تقراي؟ ما فهمتش. اختي، هنا كاين problème. انت قلت لي ما جيتوش كيف كيف، بصح هنا كاين problème مكتوب في l'extrait de naissance ديالو. اللي هو واش؟ باللي كنتي مرتو سعيداني نسيمة. كيف انا مرت هذا؟ انا مرت هذا. انا غادي العادي. اسمع، non seulement صارت غلطه. فراتش خويا، لازم غلطه. Jugement. تزوجونا وزاد نحب نهضر معاك. كيفاش ما تفراش؟ عاودي. لازم jugement. Jugement. انا ما نعرفش المرأة كيف انا. Heureusement. لازم jugement خويا، لازم تشرعوا parce que غلطوا modifiو في logiciel ما يتعاودش على عاني. كيفاش ما يتعاود؟ اسمع، انا مرت. راني شوف، j'habite pas في الجزائر، شبيك؟ انا بقى لي يومين. خويا، لازم لك jugement. ما تروحش منا حتى تفريها. ما كاش مروح، ما تخرج من الجزائر حتى نفروها انا وياك هنا. لازم jugement، لازم تشرعوا باش تخرج لكم ورقة باش عيط لي منكم بصح. خويا، بصح كنت عيط chef service يحوزوني. لا لا، اختي، c'est pas mon problème. شوف، انا مزوج عندي ثلاثة دراري اختي. قطع لي خبزتي معناتها، انتوما تزوجونا تقطع لي خبزتي. ماشي مرت. Bien زوج انا مع هديه ما رومانسية ما كنتش دايرة. شنو هذيك الجزائر؟ وشنو الجزائر؟ ما عجبتكش؟ انا تقلقت بزاف، على بالك تقلقت بزاف. تقلقت ما تقلقت. خلاص مع هديه انا زوجوني مع جيرانا. لا لا، توصلك اذا تصح لك وحده كيما انايا. ايش بيا اختي، انا père de famille، زوجيني معنا في كورونا. انا في كورونا. انا شوفي مرتي قلبك يحزن، انا الطفلة ما نعرفهاش، هذا واش عم يصير. ما انا ما نعرفك. شوف بابا بابا، من الاخر بابا، ما تكثرش معايا الهضرة. من الصباح وانت تسب وانا راني ساكتاتك. شوف، كنت ندور عليك هنا كاع الحالة، نوري لك هاد الهضرة راك تهضر فيها. C'est pas la peine نطيح بزاف la chichi و gentil وما على باليش وشنو وهذيك جنتلمان، هذيك فيها عندك. من الاخر هنا دوكا تلقني. كتحب هكذا الهضرة؟ تلقني دوكا غير الخير، انا نهضر مع راجلي. لا لا، ما تروحش من حتى نفرح. دوك هذا الجوج يحير فيها، الجوج يقول لك زوج مع راجل. علاش تهضر هكا؟ عيب. Parce que راني دايرة كاسكيطه، راني بالك راجل. انا ما عنديش عرفت على حتى الفرطاس. على بالك انا ما درت والو، ملي قعدت انت تعاير فيا ما خليتني ما وقتي. عباك c'est pas gentil، c'est pas gentil والله. عباك خلاص، c'est bon. عباك والله هكذا هكذا تعودتك وحده كيما انا. لا لا، توصلك اذا تزوج مع وحده كيما انا. ما رايد انت سكت لك سكت لك، واقع حسبت لك صح. نعيط كيما نحب، نهضر كيما نحب. Ça va هكذا؟ طايح لي براد بيت واقع. هاد الطفلة واش يدي معايا في الكوار؟ راني مرتك دوكا، موت هيا موت بالبزاف. سبحان الله، هذه الطفلة واش يدي معايا في الكوار؟ مرتك، انا مرتك، حبيت ولا كان مرتك. انا اليوم شوف كنت حنفريها معك à l'amiable. دوكا نقول لك حاجة، نقول لك حاجة، اذا ما جريتكش في دار الشرع ما نسماش نسيمة. حط لي النفقة دوكا حط. هذه الجوج يقول لي هذه ماما خلصت، شوف كيف داير، يقول لي خلصت. عيب عليك خويا، عيب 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 عيب. خلاص دوكا لا نفروها وخلاص. خويا، ارواح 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 خويا، معليش تجيب صح، معليش تجيب نعطيك الوراقي. رايح من نفسك لحني صح اليوم. علاش بهدلتني كاع؟ Parce que تستاهلي تبهدلي. لا لا، كنتي تهضري mal، ماشي كنتي تهضري شغل راجل، خلعتيني. معليش هكاك، مسامحني هكذا. سمح بينا، صحة، نقول لهم صحة، صحة. صحة رمضانكم والعقوبة العام الجاي ان شاء الله.